إذن وصلنا دابا لوكا جينيرال اللي هو لاديسيون ديال دو مومون سينيتيك اللي هما كيلكونك يعني جي 1 و جي 2. دونك الحالة اللي هضرنا عليها قبل اللي هي لاديسيون ديال دو مومون دو سبين، يعني ديجا كنعرف السبين هو ان دومي دونك درنا ديك الخدمة كاملة. دابا نفترض بأن لوكا جينيرال يعني ما عندكش ان دومي مي عندك واحد جي 1 و اس 2 يكون هو جي 2. اوكي دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد الدرس هذا، وهذا هو اغلبيه اللي كيتحطوه في التمارين. كيعطيك لوكا جينيرال يعني يقدر يكون ان دومي مع 3 دومي، ان دومي مع زيرو. اوكي دونك هادشي اللي نحاولوا نخدموه دابا. دونك لوكا جينيرال دونك كما قلنا جي 1 وعندي جي 2. جي 1 il agit في واحد ليسباس فيكتوريال اللي هو كا جي 1، غادي نسميهم كا لانديس كا. دابا نعرفوا علاش درنا هنايا les vecteurs de base. Donc l'espace vectoriel il est engendré par j petit g1 petit m1 بحال s1 m1. دونك الا سولتك شنو هما لي فيكتور ديالو بيان سور غادي يكون كنعرفوا بان m1 غتكون محصوره بيان سور ما بين موان g1 و بلس g1. يعني الا كنت كتعطيني لي فيكتور g1 بوسيبل ديال g1 m1 دونك g1 كنعرفوا بانها فيكس يعني غتبقى فيكس. m1 مناش كتفاري من ناقص جي 1. عندي جي 1 شنو هي لا فالور الثانيه ديال ام 1 هي ناقص جي 1 بلس 1. دونك هذه هي الفيكتور الثانيه. شنو هي لا فالور الثالثه؟ الفيكتور الثالثه هي تكون جي 1 ناقص جي 1 بلس 2. وانت غادي حتى توصل الماكسيموم. شنو هو الماكسيموم ديال ام؟ هو بلس جي 1. دونك غتكون عندي dernière vecteur هي جي 1 جي 1. دونك باش نحاول نمثل لكم هادشي. دونك قلنا اول حاجه كنبدا بالماكسيموم، قلنا هي جي 1 جي 1. هذه هي الفيكتور الاولى. غنبقى هابط حتى نوصل جي 1 ناقص جي 1. وكنقص بونيتي يعني باش ندوز من الفيكتور الاولى اللي تحت منها شنو كندير؟ نقص بواحد جي 1 موان زان. وهاد الفيكتور اللي من فوق هادي شنو غادي تكون هي جي 1 ناقص جي 1 بلس 1. كنهبط. شنو هو لوبيراتور اللي كيهبطني؟ هو جي موان. شنو هو لوبيراتور اللي كيطلعني من الباز للباز؟ هو جي بلس. اوكي هادو دي زوبيراتور اللي هما ماتيماتيك اللي كيعاونوني باش ندوز من ايطا لايطا. اوكي دونك هذه هي لانتربريتاسيون فيزيك هي كيدوزني من ايطا لايطا، مي ماتيماتيك هي هاد عنده اكسبريسيون ديالو. دونك جي 2 il agit في واحد ليسباس فيكتوريال اللي هو او كا جي 2. لي فيكتور ديالو هما جي 2 ام 2. لا ديمونسيون ديالو هي 2 جي 2 بلس 1 وهذا لا ديمونسيون ديالو هي 2 جي 1 بلس 1. دونك يمكن لكم ديمونطريها بويسك عندك شحال عندكم فالور ديال ام. دونك الا لاحظتي هنا شحال عندكم فالور ديال ام؟ عندك 2 جي 1 بلس 1 فالور ديال ام. دونك عندك 2 جي 1 بلس 1 فيكتور. باش تزيد تاكد تاخذوا غير شي فالور، مثلا جي 1 est égal à 1 demi او لا 1 ديروا 1. دونك الا كانت جي est égal à 1 اما تكون ما بين ناقص واحد والواحد. يعني شحال من فالور ديال ام؟ عندي 3 فالور، يعني ناقص الواحد والزيرو والواحد، يعني 3 فالور. يعني عندي 3 فيكتور. يا اما نحسبها يا اما كندير العلاقه اللي هي جوج في جي 1 اللي هي واحد زائد واحد، هذه العلاقه هي 3 عطاتني حتى هي 3. دونك لوكا جينيرال غادي نقول 2 جي 1 بلس 1 وهنا غادي نقول 2 جي 2 بلس 2. دونك لسباس جلوبال اللي غادي نرمزو له ب او جي 1 جي 2 غيكون هو لو برودوي طونسوريال ديال او جي 1 مع او جي 2. هادشي ديجا كتعرفوه. لي فيكتور جي 1 ام 1 كينتميو لهذا، لي فيكتور جي 2 ام 2 كينتميو لهذا. اوكي ولو برودوي طونسوريال بيان سور غادي يكون اون باز ديال الجلوبال. اوكي دونك انطلاقا من هذه يمكن لي نقول بان لو برودوي طونسوريال ديال هاد جوج لي باز غادي يعطيني لا باز ديال ليسباس جلوبال، وغادي نوطيوه بهكا اولا كما قلت لكم بويسك جي 1 و جي 2 كتكون ديما فيكس غادي نرمزو له غير ب ام 1 ام 2. لا ديمونسيون ديال او جي 1 جي 2 هي هادي. دونك غادي تكون هي لا ديمونسيون ديال او 1 فوا لا ديمونسيون ديال او 2 هي هادي. و جي كاري شنو غادي تكون؟ نفس لا ديفينيسيون هي جي 1 كاري بلس جي 2 كاري بلس 2 جي 1 جي 2. اوكي دونك هذا هو الحاله جلوبال. دونك هنا تقريبا نفس التريتمون اللي درنا في الاول غادي نعاودوه. شنو هي جي 1 2 جي 1 جي 2 يعني فيكتوريال هي هذه
هذه ديجا ديمونطرينا عليها هي جي 1 بلس جي 2 موان جي 1 موان جي 2 بلس. شنو هي جي 1 بلس اون فونكسيون د الاكس والاي؟ قلنا هي جي 1 اكس بلس اي جي اي، و جي 1 موان هي جي 1 اكس ناقص اي جي اي. دونك هذه هي جي بلس جي موان، هذه هي ديفينيسيون ديالها اون جينيرال هي هذه. جي كاري على هاد لاباز هادي جي 1 كاري قلنا هي جي 1 جي 1 بلس 1 اش بار كاري كجي 1 ام 1. علاش؟ حيت قلنا جي 1 كتعرف هاد الفيكتور هادي ديالها اللي هي جي 1 ام 1. جي 1 زد قلنا هي ام 1 اش بار. اوكي نفس القضيه. دونك هادي اون جينيرال، و جي كاري يعني اللي هي لاديسيون غتكون هي غران جي اولا جي بلس 1 اش بار كاري، و جي زد على كجي ام هي ام اش بار كجي ام. دونك هنا كتلاحظوا هنايا انا راه خدمت بلي فيكتور ام 1 ام 2، وهنايا لاحظتوا راه عندي لي فيكتور جي ام، يعني الفيكتور اللي سميناهم حنايا غون اس غون ام في يعني اس هو لاديسيون. دونك هنا اللي كيلعب ليا الدور ديال لاديسيون هو غون جي. دونك كما قلنا لوبجيكتيف ديما هو نحدد جي اون فونكسيون ديال جي 1 و جي 2 و غون ام اون فونكسيون ديال ام 1 و ام 2 اولا ام 1 ام 2 جي 1 جي 2. اوكي دونك غون ام كنعرفوها، قلنا غون ام دابخي اللي شلنا قلنا هي ام 1 زائد ام 2. دونك دابا لوبجيكتيف هو خصني نحدد جي 1 اون فونكسيون، و بيان سور غادي نحاول نحدد جي ام اون فونكسيون ديال لا باز ديال ام 1 ام 2. غادي نهضروا على لي كوفيسيون ديال الكليبس كوردون، اولا ام 1 ام 2 غادي نحددها اون فونكسيون ديال لا باز ديال غران جي ام. اوكي دونك هذا هو لوبجيكتيف فينال بحال التريتمون ديال السبين. دونك هنا غير واحد الديفينيسيون ان ايتا انتريكي. شنو هي ايتا انتريكي؟ دونك هذا بالنسبه للناس اللي غادي تكمل في لانفورماسيون كوانتيك يحتاج بزاف هذا لو تيب ديال لي زيتا. دونك ان ايتا intriqué est un état que l'on ne peut pas écrire sous forme de produit tensoriel de deux états appartient aux différentes bases. Exemple, les états de Bell. Donc, la théorie de Bell ou l'inégalité de Bell. Donc, Bell معروف في l'information quantique ou la physique quantique avancée. دونك كاين واحد لي زيتا اللي ميمكنلكش تكتبهم على شكل برودوي فيكتوريال. اوكي يعني مثلا خدينا او ليسباس جلوبال اللي هو او 1 طونسوريال او 2 راه ما فيش غير لي فيكتور اللي فيهم طونسوريال او 1 لي فيكتور ديال او 1 فوا طونسوريال. كاين واحد لي فيكتور اللي ميمكنلكش تكتبهم على شكل طونسوريال. دونك كما كتلاحظوا هنايا في هاد او فيه واحد لي فيكتور في اللي كيتكونوا من طونسوريال ديال او 1 فوا لي فيكتور طونسوريال فيكتور ديال او 2. اوكي دونك كما قلت لكم il existe واحد لي فونكسيون بسي تيل كو بسي ميمكنلاش تكتب على شكل برودوي طونسوريال. يمكن لكم تبينوا هاد القضيه هاد ليطا هادي في بلس هادي ديجا شفناها في سبين اللي هي 1 سور راسين 2 بلس موان زائد موان بلس. هادي امبوسيبل تكتب على هاد الشكل هذا، تكتب على شكل في 1 واحد الفيكتور في 1 طونسوريال في 2. اوكي دونك هادي امبوسيبل يمكن لكم ديمونطريو عليها. يمكن لكم غير تسيبوزي بان في 1 كتكتب على شكل ا بلس زائد بي موان، في 2 هي سي بلس زائد سي موان. تحاولوا ديروا البرودوي وتحاولوا تبينوا بان لي كوفيسيون ديال هادو امبوسيبل يكونوا تكون تيكزيستي. اوكي دونك هاد الغرض ديال هاد لي زيتا دونك كنشرح لكم لانتربريتاسيون فيزيك ديالهم. هو مثلا الا خدينا بلس موان، مثلا خديتي بلس بلس هادي يمكن لك تكتب على شكل برودوي فيكتوريال اللي هي بلس ديال لا بارتيكول 1 فوا بلس ديال بارتيكول 2. كما قلت لكم هاد ليطا ما يمكن لك تكتبها. دونك شنو هو الغرض ديال هاد لي زيتا في لا كومونيكاسيون كوانتيك؟ هو انك الا حسبتي مثلا لقيتي واحد لا بارتيكول في البلس اوتوماتيكمون الثانيه غادي تكون في الموان. واخا تحط مثلا حطيتي واحد لا بارتيكول هنايا مشيتي للثاني ديال التالي ديال لونيفير اولا الكون حطيتي لا بارتيكول الثانيه. دونك هذه هي البارتيكول الاولى وهذه لا بارتيكول الثانيه. في الاول كانوا مجموعين مثلا بهاد ليطا هادي، كانوا مجموعين بهاد ليطا هادي. دونك هذه هي ليطا انتريكي. دونك كما كتلاحظوا الا حسبتي هاد لا بارتيكول هادي، الا درتي لا ميزور ديالك لا بارتيكول اللي في الارض
لقيتيها كتساوي مثلا سبين ديالها هو بلس، هادي هي ليطا ديالها. دونك اوتوماتيكمون بلا ما دير الحساب لهذا، هادي غادي تكون 100% هي الموا. دونك هادي عجيبه بزاف، علاش؟ حيت كتكونترودي لا ريلاتيفيتي ديال اينشتاين. حيت بحال دونك هادشي كيماجينيوها العلماء، كيماجينيوها بحال اللي كاين واحد لانفورماسيون اللي انتقلت بواحد السرعه نهائيه، وقالت لهذا انا راني في البلوس، انت خصك تكون في الموا. دونك عليه هاد لي زيتا انتريكي تا هما داروا بزاف ديال لاغاط، او فري هاد لي زيتا انتريكي كاينين. يعني في الميكانيك كوانتيك يمكن لي نبريباري واحد السيستيم يكون في هاد ليطا هادي. دونك ما عرفتش واش فهمتوا مزيان شي شويه لي زيتا. دونك نحاول غير نمسح هادشي. او شيت العجب كبر من المساحه. اوكي. دونك كما قلت لكم، الا خديت هاد ليطا بلس موان مع الموان بلس، دونك ما تنساش بان هاد البلس هو ديال لا بارتيكول 1 والموان ديال البارتيكول 2. هادي دونك كما قلت لكم، الا ديتي واحد لا بارتيكول 1 كانوا في هاد ليطا بسي، يعني هادي هي ليطا ديالهم بلا ما ندير هاداك 1 سور راسين 2. اوكي. وجديتي لا بارتيكول الثانيه حطيتيها في التالي ديال لونيفير. دونك نفترضوا بانك لقيتي هنايا بلس، يعني حسبتي سبي لقيتيه في ليطا بلس، يعني بلس 1 دومي اولا اش بار سور 2. اوكي. دونك شنو كتقول لي لي بوستولا ديال لا ميكانيك كوانتيك؟ كتقول لي بان ليطا ابري لا ميزور شنو هي ليطا ابري لا ميزور؟ هي لو بروجيكتور فوا بسي على المنظم ديال هذاك البروجيكتور. باش كان جو بونس كنديرو له غير هكا بيبسي، وهنايا بسي ما كنعقل. دونك هذا ما عندي نحسب بيبسي. شنو هي بي هو هاد بلس هذا اللي لقيتيه هنايا. اوكي. دونك شنو غادي تجيني لقيت بلس هذا هو البروجيكتور بلس فوا بلس موان زائد. دونك هنا راني نشرت بلس، نديرها بلس اش كندير لها هكا بلس موان بلس. اوكي. دونك انا حسبت هاد بسي بريم، حسبت هاد البروجيكتور هذا في هذا، و بسي هي هادي. دونك هادي هي بي فوا بسي. دونك نحاولوا نزيدو نقادو هادشي. شنو هي بلس هادي راه ديال لا بارتيكول ما تنساوش هاد البلس اللي هنا راه ديال لا بارتيكول هي اللي حسبت. دونك شنو هي البلس في البلس موان؟ هنا غادي تجيك بلس في البلس هي واحد، دونك كتبقى لك هنايا واحد الموان ديال لا بارتيكول 2. معرفتش هاد لوبيراسيون هادي باش نزيد نفسرها لكم. شنو هي بلس موان؟ قلنا هي بلس في الموان، هادي ديال 1 هادي ديال 2، هذا خلاص ديال 1. دونك في بلس كنعرفو هي واحد. اوكي. دونك كتبقى لي موان ديال 2 زائد هادي تكون زيرو، حيت عندي البلس في الموان، حيت لا بارتيكول الاخرى كاينه في الموان، دونك تكون زيرو. دونك شنو هي ليطا ابخي لا ميزور؟ هي بلس موان. دونك شنو كتلاحظ هنايا؟ ليطا ابخي لا ميزور يعني لا بارتيكول 1 الا كانت في البلس، لا بارتيكول 2 فين غادي تكون؟ غادي تكون في الموان. بلا ما نحسبها، بلا ما نمشي حتى للتالي ديال الكون ونحسبها، راه 100% غادي تكون في الموان. يعني فاش درت التجربه ديالي على هاد لا بارتيكول هادي، شي حاجه انتقلات ومشات ليا لا بارتيكول الثانيه وقالت لها انا راني في البلس، انت خصك تكوني في الموان. اوكي. دونك هاد لانتريكاسيون كوانتيك اللي هي شي حاجه عجيبه بزاف كنستعملها في لا كومونيكاسيون كوانتيك، وديجا ديمونطرات على 1 كيلومتر، على 2 كيلومتر، واقيلا دابا 5 كيلومتر، يعني راها بروفي. وهذا المشكل هذا جو بونس لي زينيغاليتي دو بيل هما اللي غادي يشرحوا لي هذا الفينومين هذا. يعني ماشي شي حاجه اللي صعيب الفهم ديالها. اوكي. دونك حنا ما غير بين قوسين غير باش اوكي. دونك هادو هما لوبجيكتيف قلنا ديال لاديسيون ديال المومون سينيتيك. اذا نكملو. دونك جي زد عاوتاني على جي ام. شنو قلنا؟ جي زد هي جي ان زد بلس جي دو زد على كرون جي كرون ام، و جي ام سون دي فيكتور ديال ليسباس جلوبال. جي ان جي دو ام ان ام دو تا هما كينتميو لنفس ليسباس، يعني باز ديال هادي باز. يعني الا تريتيت لي دو مومون سينيتيك انديفيديوالمون،
وهذه باس الى اعتبرت بان كرون جي يعني لاديسيون ديال لي دو. دونك هادشي راه ديجا شرحته في الاول. دونك الى تريتيت لاديسيون خصني نحتاج هاد لاباز هادي، ولا تريتيت لي دو مومون سينيتيك انديفيديولمون يعني كل وحده بوحدها غادي نخدم بهاد لاباز هادي راه ساهله. دونك جي زد على لاكسيون ديالها، دونك الا بغيت نحسب جي زد على جي 1 جي 2 ام 1 ام 2، شنو قلنا جي زد؟ قلنا يمكن لي نديكومبوزيها على شكل جي 1 زد. اوكي، جي 1 جي 2 ام 1. شنو هي لاكسيون ديال جي 1 زد على هذه؟ قلنا هذه كتنعرفها هي ام 1 اشبار، دونك كنحاول نعمل باشبار، غتبقى لي ام 1 زائد ام 2 جي 1 جي 2 ام 1 ام 2. اوكي، دونك هادشي اللي كاين هنايا. كنعرفوا بان ام عاوتاني محصوره ما بين جي 1 بلس جي 2، ولا كان لاديسيون كتكون محصوره ما بين جي 1 بلس جي 2 و جي 1 ناقص جي 2 او موديول، دونك على حساب شكون اللي كبير. اوكي، دونك هذه هي ام، يعني الا قلت لك و جي بيان سور راه كيكون ديما بوزيتيف او نول. الحاله دونك الا خدينا كما هضرنا لاديسيون ديال دو مومون سينيتيك، الا خديت ام ايت ايكال 1 دومي، جي 1 ايت ايكال 1 دومي و جي 2 ايت ايكال 1 دومي، دونك ليسباس فيكتوري غادي يكون هو هذا. هاد ليسباس فيكتوريال لي فيكتور دو باز ديالو لي ديمونطرينا عليهم هما 0 0 1 1 1 0 و 1 موان 1. كما كتلاحظوا هو لا سوم ديال سوز اسباس فيكتوريال، جوج ديال لي سوز اسباس فيكتوريال، يعني ان اسباس فيكتوريال انديكسي باغ واحد لاس est égal à 0 بلس واحد ليسباس فيكتوريال انديكسي بواحد لاس est égal à 1. اوكي، دونك هنا غير بحال الا فرقت هادو اعتبرتها واحد السوز اسباس فيكتوريال سميتو او. شنو اللي كيتبدل هنا؟ شنو هو اللي فيكس هنايا؟ خلاص دابا نعرفوا هاد الكا ديال لينا دابا نعرفوا علاش كنزيدوها. وشنو هو اللي فيكس هنا؟ هو الاس، دونك عليها رمزنا له ب اس ايتيغال 1 اولا رمزنا له ب او كا 1. علاش؟ حيت اس هنايا فيكس وتيغال 1، وهاد لي سوز اسباس فيكتوريال كوريسبون ل اس ايتيغال 0. دونك ليسباس جلوبال هو لا سوم، واحد لا سوم بارتيكوليير ديال لي دو سوز اسباس. اوكي، G est égal à G1 plus G2 est égal à Gmax. Donc هنا غادي نحاولوا نحسبوا الديمونسيون اولا جي مين. خلاص كنعرفوا بان هذا هو لو ماكسيموم اللي يمكن لها تاخذو ام. بغينا نديمونطريو دابا المينيموم، يعني بغيت نديمونطري هذه العلاقه هذه، يعني شنو هو المينيموم اللي يمكن لها تاخذ ام. دونك باش نعرف المينيموم كنطلق من هنا. دونك كنعرف بان او جي 1 جي 2 هو البرودوي ديال سوز اسباس فيكتوريال او كا 1 جي 1 او كا 2 جي 2، وهو في نفس الوقت لا سوم ديال لي سوز اسباس. كما كتلاحظوا هنايا فاش خدرنا باس شحال كان عندي سوز اسباس؟ كانوا عندي جوج ديال لي سوز اسباس. علاش؟ حيت اس ايتيغال 1. دونك هو لا سوم ديال لي سوز اسباس من جي مين، يعني اس ايتيغال 0 في الحاله ديال السبين الاس المينيمال هي 0 والاس ماكسيمال هي الواحد. دونك هي لا سوم ديال لي سوز اسباس من الجي مين حتى الجي ماكس. اوكي، شنو كنعرف عاوتاني؟ كنعرف بان لا ديمونسيون ديال او 1 هي 2 جي 1 فوا 1 بلس 2 جي 2 بلس 1. اوكي، وفي نفس الوقت لا ديمونسيون ديال هاد الشيء قلنا هو لا ديمونسيون ديال هادي فهادي، وهو نفس الوقت هو لا ديمونسيون ديال لا سوم ديال لي سوز اسباس. اوكي، دونك شنو هي لا ديمونسيون ديال لا سوم ديال اسباس؟ هي لا سوم ديال لي ديمونسيون تو سامبلومون. دونك هنا نطيح في جوج علاقات. اوكي، ها العلاقه الاولى، وشنو هي لا سوم ديال لي ديمونسيون ديال لي سوز اسباس فيكتوريال؟ هي خلاص هنا لا ديمونسيون ديال او كا جي كنعرفوها هي 2 جي بلس 1. جي كتفاري من جي مين حتى لجي ماكس اللي هي جي 1 بلس جي 2. دونك غادي نحاول نحسبوا هذه بوحدها اللي هي بيان سور لا سوم ديال 2 جي 2 بلس لا سوم ديال 1 من الجي مين الجي ماكس قلنا هي جي 2 جي 1 بلس جي 2. هنا جي مين ما كنعرفهاش، هي اللي كنقلب. هنا جي 1 بلس جي 2. دونك كتجيني هي جوج. شنو هي لا سوم ديال جي؟ لا سوم ديال ان، دونك هذا كنعرفو في المات. لا سوم ديال ان من واحد مينيمال واحد ماكسيمال. دونك نحاول نخليها هنايا. دين باش
هنايا دونك كنعرفوا بأنه لا سوم دو جي من واحد جي من واحد جي ماكس كنعرفوها. دونك غادي نحاول ندير السؤال هذا. اوكي، هذا غادي نحاول نردها على شكل لا سوم اللي كنعرفو حنايا، اللي هي لا سوم ديال ان اولا ديال جي من 0 حتى ل ان. دونك هادي كنعرفوها هي ان بلس ان سور دو. دونك باش ندير هادي نحاول ندير واحد شونجمون دو فاريابل، هنا جي كتفاري من جي مين حتى جي ماكس. دونك غادي ندير واحد شونجمون دو فاريابل، نبوزي واحد جي بريم مثلا كتساوي جي ناقص جي مين. دونك شنو تجيني هنايا؟ إلا درت هاد جي نقص منها جي مين، مناش تبدا جي بريم، جي بريم تبدا من الزيرو. وشنو هو جي ماكس؟ دونك باش تفهموا، إلا درت إلا عوضت جي بالجي مين هنايا، جي بريم شحال تكون كتساوي؟ تكون كتساوي زيرو. إلا عوضت جي بالجي ماكس، جي بريم شحال تكون كتساوي؟ تكون كتساوي جي ماكس ناقص جي مين. اوكي، دونك انا رديتها شي حاجه كتشبه لهادي، يعني من الزيرو لان ديال واحد جي بريم. دونك هادي هي جي ماكس ناقص جي مين فوا جي ماكس ناقص زائد واحد على جوج، و لا سوم ديال واحد لا كونستانت ا من جي مين جي ماكس. هادي جو بونس هي لو نومبر دو تيرم، يعني حتى هي هنا يمكن لي ندير شونجمون دو فاريابل، يعني غادي نبدا من الزيرو حتى جي ماكس ناقص جي مين ديال واحد اللي هي جي ماكس ناقص جي مين فوا واحد اللي هي جي ماكس ناقص جي مين. دونك جو بونس هادي معرفتش واش عندي الحق نكتبها. دونك نديرو غير واحد التجربة، إلا درنا من الزيرو لتلاتة ديال واحد مثلا، يعني واحد زائد واحد زائد واحد هي تلاتة، يعني بحال إلا درتي تلاتة ناقص صفر هي تلاتة. دونك هي بحال تلاتة في واحد، يعني لو نومبر دو تيرم فوا واحد. دونك هادي جو بونس صحيحة. ومن بعد غادي دير ليدونتيفيكاسيون، هادشي اللي هنايا كيساوي هادشي اللي هنايا، وتحاول ديمونطري بأن جي مين هي جي ان ناقص جي دو. اوكي، اون فالور ابسولو بيان سور. دونك هادشي اللي كاين. دونك ما نخليو هاد شي تيدي واقيلا الا لقيناه كنديرو له. دونك نتلاقاو فيديو جاي. دونك هاد لي سون نساول شي شويه، ما عرفتش واش اللي درت شونجمون دوري واش عندي الحق نديرو ولا ما عنديش، مي جو بونس واقيلا صحيح الا ما درنا حتى شي فوت. دونك نتلاقاو فيديو جاي. تشاو تشاو.